صباح الخير حبايب، شلونكم؟ هسه راح نتريق ولبست ملابس الجيم حتى شوية انزل اركض. شنو حجتي بعد؟ الجيم مو يمي، لو بس بالاكل والهبيط. هسه تعالوا دا اجيب ريوق. هنا انا عبالك جاية لو للصين لو للهند، كلهم صينيين وهنديين. تعالوا حبايب، تعالوا. هسه نقول فاتحة بث انا. هسه من بعد ما جبنا ريوق ولزمنا هاي الكماشات اللي ماكو واحد من لزمها، هاي الملاقط مال الاكل، فسندورنا على معقم نعقم. جوب glove. تعالوا وياي الحبايب بالسفرة، اعطوني فلوس التيكتات، الطيارة، الفندق.